انا لما تيجي مرأة تتصور جنبي سيلفي، مسيحية أو درزية أو علوية أو حتى مسلمة غير محجبة، في مسلمات غير محجبات على فكرة يكون بعلمك، بالشام مليان وحدة ديانتها إسلام بس مي محجبة، شلون تقولها شيلي غطي راسك تعالي احكي معي أو تصوري معي؟ إذا أنت هنا تهين المرأة، أنت تقول لي قائد ومدري يرشحونك رئيس ومدري يلمح للرئاسة، كيف أنا سوري أرفع راسي أمام السويسري والألماني والياباني يقول لي أنت رئيسكم إرهابي، أقول لهم إيه؟ طيب كيف أرفع راسي أنا سوري حر إذا يلي استلمنا شقفة واحد إرهابي؟ تفضل جاوبني، تفضل، أنا سكرت المايك، تفضل. اول شيء يا استاذ فوق يا حبيبي، لما هي وقال لها انه غطي راسك وما انا مقتنعه، ما تتصور ما حد جابرها انه خلاص انت طالما داعي يهينك يقول لك حط الحجاب على راسك وما بدك تتصورين، يقولوا لا ما بدي اتصور، يا اتصور مثل ما يا مثل انا ما انا وتقبلني، يا ما بدي اتصور. ليش هي حطت الحجاب؟ ليش بدقيقتين حطت الحجاب وجت تصورت؟ مشان شنو؟ مين الجولاني؟ خيوها الحسركنا، مين الجولاني اللي حتى اتصور معاني؟ مين؟ ليش العالم؟ يعني انت لحظه هسه انت لحظه، ايه تفضل. طيب ماشي يعني مو نصنع الطغاة، يعني انت شو موقفك لما هاي ليست اهانه للمراه لما يقول تحجبي وتعالي تصوري معي؟ لا مي اهانه، انا هاي حريتي، انا يا بدي اتصور يا ما بدي اتصور، يا اتصور مثل ما اني يا ما بدي. ليش انت حطيتي دغري الحجاب وجيت تصورتي؟ مشان شنو؟ ليش؟ يعني تكسير الخمور والكنائس، تكسير الخمور والكنائس في سوريا شو وضعه؟ أنا ما شفت شيء ولا سمعت شيء بهذا الكلام، أنا ما سمعت. فرض ما أسأل الوزير الويسي، أنت ما شفت، أنت مشان هاي الموضوع ما تعتبر ما شفت. الوزير الويسي يقول اسمع، الوزير الويسي يقول سنجعل حكم الشريعة الإسلامية قائم في كل مدن سوريا وبقاع سوريا حتى المسيحيين وغيرها. شو رأيك بالموضوع هذا؟ زي يطبق الشرع مثل ما دا يحكون عن المسيحيين اسعد الناس بسوريا، وبكره تشوف اذا طبق الشرع مثل ما هو بحذافيره على ايام سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. المسيحيه هم ابسط الناس بسوريا. جاد ماشي، جاد تفضل يا جاد، افتح جاد. منو راح هسه على المسيحيين يطلعوا لك، شلون اسعد ناس بسوريا، هسه هم يكلمونك المسيحيه. تفضلي يا عزيزتي، تفضلي، في سيده هون مسيحيه. قلت لي العصر قبل دقيقه ودابا الربعه، واش نعصر هذا؟ فتها جيهان. علاش؟ سكت مرتك حبيبي، سكت مرتك. تفضلي كريستيان. الو تفضلي علو محن ان شاء الله. اللي بعده جمال، تفضل سيد جمال، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله جميعا. أول شغلة أنا مسلم سني وما عندنا مشكلة مع أخوتنا المسيحيين ومع أي طائفة بسوريا. ما لي علاقة فيك، أنت تظل تحكي للصبح، ما يهمني أمرك. شو رأيك بالتصريحات الحكومة؟ أنا ما يهمني أمرك، الآن تقول لي ما عندنا مشكلة. هو أنت وزير اقتصاد ولا وزير العدل يعني؟ أنا برأيي لازم يكون في عدل مع كل الطوائف. أنا كجولان. تمام. شو رأيك؟ الجولان لا مو مسلم إرهابي. انزل يلا. شوف احنا كسوريين، اذا ما انا اليوم يا خيي عندي بسوريا 25 مليون، انا اطلع لك منهم 10 مليون عزاب وحميانين وما عندهم فلوس، شو يسوي؟ تعطيني الحل. ضروري يرجع، تمام، ممكن يروح لمكان اماكن بيوت، تمام، بس مو يا اخي الشامبو شرق الدراريم تكسر. فوق انت بحق لك بسوريا تتجوز 4 نسوان، طول بالك. ادري بس ما في لحظه، انا ما يصير بكره حكومه الجولاني تحبسني لاني باعص رهوفه ولا بايسها، ما يصير. الجولاني عنده هيئه الامر بالمعروف اسمع انت بكره بس تنزل على سوريا تتجوز آداب، وين انت رايح؟ انت بس تنزل بكره على سوريا. هي اذا ما تشتكي تقول صفوق بعصني، ما لازم تحكمني انت تحبسني. ماشي لحظة، أنا سألت سؤال منطقي، هل حدا عنده حل؟ أقول لك سوريا فيها 25 مليون، عندك خيو 5 مليون، ما بدي أقول 10، 5 مليون حميانين عزاب ما عندهم مصاري. أتحداك تعطيني الحل إذا ما يكون علمانية ومصاحبة. تفضل أحد يعطيني حل. الحل إنه تاخذها بمكان يعني ما يضر. لحظة شرقي، أجي أعطيك الرد شرقي، أجي على أبوها والله ما بدنا مهر وبدنا فلوس وبدنا حبكه وشبكه وطيزي. طيب انا منين يجيبون هذول 5 مليون؟ ما عندهم، مو موظف ما عنده يا اخي فقر. طيب اعطيني حل، ما يصير تحبسني اذا عملت حبيتها ولا باستني ولا شيء. تفضل.
هلا اول شغله انت عم تيجي تحكي من باب المهر والزواج، مو كل العائلات تطلب هاي القصص. اول شغله طيب انت لحظه انت مسلم؟ ايه الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. معك مصاري؟ اذا نويت اجيب مصاري اجيب مصاري. هسه انت اعزب ولا متجوز؟ انت اعزب ولا متجوز؟ لا انا اعزب. شلون مقضيها؟ ما مقضيها شلون لحظه شلون لا تقول لي لا ايمان وتقوى، لا في شيء سري. شو ايمان وتقوى؟ انا اخاف من الامراض مو عشان ايمان وتقوى. لا مش انا ما اقول لك مع النسوان مقضيها بطريقه ما. شلون فيدنا يا زلمه. هيك والله عادي. انا عادي انا لا لحظه كلمه عادي كنا نعرفك زين ونعرف بعضنا، كنا نعرف بعضنا، مش ما في عادي، في طريقه ما. خبرنا عنها. انت اعزب شلون مقضيها؟ انا يا اخي انا بالنسبه لي اصارحك، انا انيج للامانه، اما اعزب للامانه صراحه. انت شلون مقضيها؟ صريح اتحداك تجاوبني. ما انا عم اجاوبك. اسلوب حياتك يختلف عن اسلوب حياتي. يعني انا اصلا ما افكر بهاي الشيء نهائيا. مشان المرات لهالدرجه بنوب ما تفكر بهاي. انا اصلا هاي الامور كلها ما احبها. انا عندي مخططات ثانيه، امور ثانيه يعني ارسمها. وين عندك طاقه ذكوريه؟ وين هذه راحت؟ كيف ممكن اتعانوا، لكن ممكن بعض الشباب يعانوا من هاي المشاكل. تمام، لكن الفكره انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه ابتليتم في المعاصي فاستتروا. تمام، ما هو استتروا. هو شايف فوق الشيخ ينيك بالشارع بالغرفه وين ماشي. تمام، فلما تكون على الاعلان فهذا ايش راح يكون مخل. ادري هو في الدين فعلا قال لنا استتروا، خلص معناته فوت على الغرفه طفي الضوء وسوي اللي بدي اياه. تمام، اي ساعتها انت منك لربك، سامحك حاسبك، احنا ما لنا علاقه. تمام، ما هو لو ما قال عليه الصلاه والسلام اذا ارتكبتم المعاصي فاستتروا اجباري، لانه يعرف في طاقه داخل الجسم لابد احيانا من ارتكاب معاصي، ممكن قد يكون يعني صح؟ صحيح اكيد. كل الناس يعني لدرجه انه اصلا انه انت اذا رحت عملت علاقه زنا ما تخرجك من الاسلام. في كثير امور تخرجك من الاسلام الا هاي الشغله. هو فعلا هو ذنب، يعني ذنب فقط. ذنب، عرفت كيف؟ يعني مو انه من الذنوب الكبيره، لكن انه ما عم نستخف، لكن انه ما تخرجك من الاسلام لانه شيء موجود بالانسان ممكن يعمله. تمام، اما فكره انه راح يحاسبوك على كل امور، على كل امر سيء، اكيد احنا ما راح نقبل، لانه موجود بمسيحي. المسيحي دينه ما يحرم انه يسكر. عادي، بالعكس دينه يحلل له هذا الشيء. المسيحي دينه يحلل له انه ياكل الخنزير. طيب لحظه انت يجوز الان تنظر لسوريا من منظور بشار الاسد. طيب ليش ما تنظر لها من منظور سرمدة ودانة لما كان الجولاني موجود؟ هل يوجد في سرمدة ودانة بنت لابسه النوره للركبه؟ ممنوع. موجود. لحظه موجود وين؟ سرمدة ودانة النوره للركبه؟ يا زلمه قنوات امريكيه دخلت على ادلب حجبوا المذيع. مو تنوره للركبه، لا مو تنوره للركبه، لكن بكثير من الناس هناك المسيحيه ما يحطوا على شعرهم. ما في مسيحيه اساسا بسبب سرمدة ودانة. مناطق لا انت عم تحكي حشرت منطقتين، انا عم احكي لك المناطق. طيب ماشي، اسالك سؤال، ارجع اسالك نفس السؤال. لما كان الجولاني في المنطقه اللي هو فيها، هل كانت فتاه مسيحيه تلبس تنوره او شورت للركبه؟ يستحيل، اتحداك. انا اريد شخص واحد، لا شخص واحده بس، لا يوجد. لذلك نفس الشيء كل سوريا بكره تصير هيك. فهمت علي؟ الجولاني ما الرئيس، الجولاني دفاع عسكري، وزير الدفاع. سيد فوق لا الشعب السوري راح يكون مدني اخي، ما راح يكون عسكري، فلهالسبب ما راح نطلع بهذا الشيء. شرقي هو هذا اللي اريده انا، هذا اللي بدي. تفضل عزيز. اليوم الجولان ما له حق يضب 30 مليون سوري على عقليتهم. ما حد يرضاها. في عندك مثل ما قلت، في عندك المسيحي، في عندك الدرزي، في عندك الكردي، في عندك جميع الطوائف. اليوم بدك تيجي تفرض عاداتك وتقاليدك على باقي المجتمعات، ما حد يرضاها، وما نتعايش بحياتنا، وسوريا ما تصير بحياتها. يعني بدها تجي، يعني 90% راح تجي ان شاء الله دوله ديمقراطيه، انا متاكد. انا ان شاء الله يعني نظري بالمستقبل رياض حجاب ان شاء الله راح يكون رئيس يعني ديمقراطي وللشعب، يعني يحل امور الشعب. انا هيك ارى في المستقبل ان شاء الله. يا رجل انت لو كنت انت منين؟ دير الزور؟ منبج يا اخي. دير الزور رياض حجاب ابن مدينتنا، وكان مستلم شعبة الحزب. يا رجل حتى عنده شبيحه عندنا بدير الزور. يا رجل انت ما تعرف الرجل مشكلتك. سيد صفوق لو ما كان بيبذرة خير لظل مع النظام يقتل بالشعب السوري، لكن بيبذرة خير وطلع وهرب على الاردن. انت فورا صرت تحكم على الرجل، لسه ما حكم سوريا ساعه واحده، ما يصير نحكم على الرجل. خليه يحكم سنه
بعد يا السنه هاي رجل، حط لك هو لما كان رئيس حكومه كان مثل كندرة العيد، لا يحل ولا يربط، مشان هيك انشق. بس يعني انشق اشرف ما ظل عند النظام. طيب يعني احسن من غيره. يا ما الله، مش انشق قبضوا وعدوه برئاسة سوريا لحتى طلع. انت لازم تفهم ليش انشق، لانه كان مجمد يعني شكلي ولا له اي صلاحيه ولا اي قرار. فعزيزي الرئيس هو كان اصلا مشان يضحك على شعب دير الزور، مشان كثير امور، مشان في سياسه ما، واصلا انشقاقه مشكوك فيه، لانه مشكوك فيه انه انشق وتعال ارجع استلم ومتفقين وكذا امور. استاذ سموك يقول لك شغله، الشعب السوري حاليا، انا حسب ما شفت لك التعليقات